انا حشرتكم في ال prix وانتم وليتوا تسميو وتكتبوا في الوراقي هذيك. شكيو. الادارة المتنقله هذيك او جاي نهارك نقصروا على القريفه اللي راك دايرها. الصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي، تيا super good والاودي شينويه. تحيا la Chine والقدام خويا، اللهم زيد وبارك. بسم الله ما شاء الله. عندنا هذه خاوتي، الله يبارك، اللهم زيد وبارك. شوف هاك منا زرقاء هذه خاوتي اللي راكم تبيعوا فيها ب 1200 وب 1300. راهي خاوتي عباك شحال السعر تاعها هذه؟ 1,010,000. ميلانو والبوشونات المعوجين، ها البوشونات المعوجين هكذا خاوتي، وعينيها زروقه خاوتنا، اللهم زيد وبارك. السعر تاعها 1,010,000. زين، عندنا محبوبة الجماهير، الله يبارك، اللهم زيد وبارك، 2025 2026 هذه ثاني زرقاء هنايا، هذه 790. زين، وعندنا هذه شحال؟ هذه شحال؟ ليك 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 اناقة خويا، حضاره. هادو كاع super good. اي انا حشرتكم في ال prix وانتم وليتوا تسميو وتكتبوا في الوراقي هذيك. شكيو. الادارة المتنقله هذيك او جاي نهارك نقصروا على القريفه اللي راك دايرها. هذه خالتي شحال شحال شحال؟ هذه 690 الف، 2025 690 الف. super good الحقيقي خاوتي تاع جامس 165 RMB. اللهم زيد وبارك خاوتي. والسيارات، السيارات موجودين، كل ما هو مفقود في la Chine عند حنظلة موجود. مرحبا بالجميع. soit اللهم زيد training وبارك. soit basket. شوف خويا، كيما حبيت كيما حبيت، احل الله البيع وحرم الربا. اللهم زيد وبارك. شوف هذه خاوتي، هاي 790 الف، 790 الف. احل الله البيع وحرم الربا. سلام.